أحب الميك اب بالذات الثقيل. اللوك المفضل لي هو سموكي والذهبي بأربع درجات آي شادو، والروج بينك غامق. حلو كتير، بس بالنسبة لإلي بفضل الميك اب لوك الأخف. بحب الروز تشيكس، أهم إشي الحمرة الزهرية. أنا بفضل النو ميك اب ميك اب لوك، خفيف كتير وبيظهر الجمال الطبيعي. الشغلة الوحيدة اللي ما فيها أترك البيت من دونها هي الماسكارا. أنتوا شو بتستعملوا لتشيلوا المكياج؟ أنا ما أستغني عن مسألة إكسبرت لأنه يشيل مكياجي الثقيل ومقاوم للموية. بشيل مكياجي بمثل الماء الورد اللي بنظف بعمق وبنقي البشرة. مع مكياجي الخفيف أنا بستعمل ميسلر ووتر، لطيف كتير على بشرتي وبخليها تتنفس.